هيا الريش نتمور ثيغار، هيا الريش نتمور ثيغار، في الصغر صم هزار نتسبور، مد خضمي ونيجي فار هكين ثكركر يفوك الخض ذي ثكورث. مد خضمي ونيجي فار هكين ثكركر يفوك الخض ذي ثكورث. مي ديفن ورقز ازد ننشذ خصيمن نسكن مبرز بالصفرح ويبغي حكمن ولش الحرم ذي العز اني في ذلك يكسن امزوني عد ومهز ويتقم وفرو يطفل كون يسلق قبايل نكره في تسقرحن تسوفغ العقل وكل غنغق زدغن يبوس تمرن الدوك لي ذورير ذرمي مزن امورثنا غتيد نحل نكس زيلو يقنن يبوس تمرن الدوك لي ذورير ذرمي مزن امورثنا غتيد نحل نكس زيلو يقنن. هوسن يبواس انا الحث ديون وبريد، هوسن يبواس انا عقل ثولا نذنجيد سجدا نصد الحباس والشوارش تبلقيد. Je ne suis pas arabe et je ne suis pas obligé d'être musulman. Ma mère ou mon père peuvent être musulmans, mais moi j'ai le droit de choisir bon sang. Je ne sais pas à quel moment s'achèvera le terme de ma vie, mais je suis sûr d'une chose, mon peuple ira toujours dans le sens de sa libération. Donc ça me donne davantage de conviction. نغني لا يون الصنف إلا يون الصنف تراني ما نسنزران كلش يا احترام هذا ماك تلعبها كل لا لوجيك تاكي وبوت انت غالك لاعب ولا الموت فهم راه شي كويس ديقارك امبو حالات نفرط فهم لك واش ديقار انت وريت ربي يسني كريت تغرد السيره النبويه شو ثغرة السيرة النبوية اشو كيف بلاد نطقطا هنا عندنا ها اشو كيف بلاد نطقطا يا غيول سمحي كتشيني بزاف ما يدي ولا كيسني كيتسقسر ما كندير دوكال ما تحرص لكني راه كي داكشي تيك ولي على بلاك ما كيقرا ذاين صافي ذاين كذا غيول سي بون ستارفا كذا غيول ولا نندعني دوكال لنا كاين وما تحرص لكني ذاين سي يستعرف بلاش تقرا كذا غيول نتا يستعرف بلي غيول يستعرف بلي استعتاك ودي استعتاع راك تيتشين صدقني راك صدقني ظن هذا عيني تراك تشين ياك سيدي تاكل زعما كوزا مو فخيغ تي بعد زعما هذا عيني ستابع عليهم بساطه يدي الله ربي السنه كل خذ من السن بارك حفظت بارك سوا كاين شحال اللي استعتوع كل سن حفظت إطرقيين مروكيين تونسيين جزائريين قبايليين سينيغاليين موريتانيين زرام ذوك هذيك كنت تسمي لي ثلاثي وين تفاط الزمار تليمتس تصلى الزمان تنتزمع اجرنا كيف نسناكم ذا سينيغالي ذا ماليان ذا جزائري ذا تونسي ذا مروكي ذا قبايلي ذا مزافي اين سيكي هو بول بكاك ديني نسلم مستني ما ثغرات السيره النبويه طز دينا راه سقرقر ويتي توثق على قتلني قال القبايل توثق على المنطق ذين ما ثغرات كذا اش ما تنسيستي 10 وقال لك السعواد غير هو ولكن ما ثغرات السيره النبويه ما ثغرات السيره اخطر ذواقي وفات كي ذواقي استخدام هاكو سن بغات دي كونفلين هاك الناس ما ثغرات السيره النبويه يخدم
ام تنبولتني نلعيب وما استخدمك الناس ما الا ما تشد تسترقب ما الا ديكونف اللي راكي تساوي فويت ما ماشي خدام لا ميم شوز نبغى نتركوين كاين مثلا يتركوين سنيد حد يتصح ديك صار حد يتصح يعني يزرى من ود بنتيمية غير ميست مورثيس غير بنتيمية هذا تركي أتعرض على تركي غاساكين سلما فوين تسلم بنتيمية كاين زيكي كاين نواف السيرة النبوية السيرة تركي ما تغير السيرة النبوية أولي زرارة نكوني صافا نكوني غاتنو كذا قلنا كومان زران بلي ثلاث كتاب تسمي السيرة النبوية ور تغرى نارا وكذا قلنا وفي ناس نتبو الثاغني وكذا قلنا نتركوين كي كل لي بالكون صحاب لي بالكون كي كل نسلم لي تشانتو تنوض زران غاتشي السيرة النبوية نغزر نوض بخاري لا حد صحيح بح بح ولات وماضي حتى لو قال كنت عايش ندير الغربه غير تمثل تفوك ستيد الكذب اشو اولين حذر ثمان نون ستاويل كان لي تركيا كي نروح كان ستاويل خاطر كي كرهتو تسويت غلاني كان لي برو ورضني بغيول ولا البرازيل داني نورضني بغيول ما اردوغان مشى هادي اردوغان ورض بغيول مشادين قبيلي مشادين اردوغان ورضان يرغان ما مشادين سي با كاين ورضان يحمل اشو راح كان ستاويل يسوينيك صوت كان هذا السنين ما صغير داش السيره النبويه راك ديما نقول هادي ديرها كاين الناس يثني ضاس الحاجه اللي فاهمي ثور تفهم يزرى مول تزري ذا شوف هذا مثلا نضاس دي بن حجر لا اسني دو تركي بن حجر عاس قالني غير بن تيميه غير انت مورثيس يزرى نبي تمورثيس شيخ المشايخ شيخ الاسلام ابن تيميه ذا تركوين اللي نسلم منو زرنا بلي انتيميه ابن تيميه يعني يخدم خساره في اهل السنه والمجاعه هذا هنا لي ماليا ياكين لي سينيغالي مساكين ما هني درنا هناك كي لكم مليار كاين فيها قلق مليار و400 وكذا كاع خير يكون لو كان يكون اخيرا تنكسب ونيس دينا هذه الحساب صحاب الساحل ياكل صحابك وجاي ياكل بدا ياكل اشارك تولاس تقشيش تمشطاح باش تسكسن ثودر تنست وين سنن وين شفان فلاس وين سننت ولا زران دم واحد يدينا ماذا ذا النظام ذا شيء السيرة النبوية ذا شيء الأحاديث الصحيحة ويزران مسكين ماليان سينيغالي كيف شو كانت تايولي ثاقي تمخلف سي ثمنا طار ثايا لو كان يغويا لاكين نغزران بلي السيرة النبوية اشو يميد يغويا لديفنيانا تكلم باللي ولا شاكاوا ولا البازيد ولا ثري القبايل الا ذكرنا دينين اما كاكام سعيد بويزيرين جوهري ذين ولد يوض وساقي ورنوانا راه ديال وساكي غادي ديفاو كاوا غادي ديفاو يثري القبايل لازم ديفا حمد بركان عريان سافريد ورزرانا راه ورنوانا راه ولا شوي قنوانا ديال وساكي ولا شوي قنوانا ديال يقنوانا ديال وساني ذا غادكيرني قبايليين هاد كاتن ديال القران هاد قارن تيد تسمى القران هاد قارن تيد تسمى محمد هاد قارن السكاك العار مساري كش دير السلام كش ذبو العار ارواح يد الكذب هانا تسمى استكتبت يتكسن السراف ولا ستيمشطاح الا الى مياح عشان لا ولا الى مياحيط ولا ستيمشطاح تويزان بيدوفيل ما يدير الدين نسلم يتقارك شي تويزان بيدوفيل باك بلس 5 ثورا باك بلس 5 قبايلي ثورا تزرد تلا صورة الطلاق نقالو تزرد انا ثورا تزرد تلا صورة الطلاق تزرد تلا الآية 4 من صورة الطلاق اللي تمسلينا في ثلث في برو تلا ستيمشطاح استبرو ذي ثلث من 4 سنين استبرو ذي ثلث من 7 سنين استبرو ذي ثلث من 10 سنين من 12 سنة استبرو ذي ثلث من 3 يسقاس
ناس تبرودي ثالث نسيني سكواسن الشرعيه الاسلاميه تسمحاك اي نسلم باك بلس 5 قبايلي تسمحاك داوود تقرورث في المهدي ماشي الدوح جاي الدوح اروح سكيد في مزكاي لا غير وراك ربي ما ثني ضيت كذا قرانيست تما كي قال كون دي وفات هنا سي با دي قرانيست يا با دي قرانيست يا با دي قرانيست اشو كان زراني قوى مسكك يقوى العار توات في شكاب العار يلا يحصل جرسن ومن بعد زعما يفاد السلاح يقرص زعما غادي شكونطض ديال القران غادي شكونطض ديال القران ومن بعد كون تي بوز دي كيستيون دي كيستيون كوريكت هاكدي تريبوندي سي شلمان وفقوس هاكدي تريبوندي سي شلمان الكرموس باك بلس 5 باك بلس 5 تستقسي يكبدنا في دار النيس باك بلس 5 يفرا تو غادي يخدم كاين الا ندي تزمرتيس يوكني غادي ايمانيس ذا غيول غادي ايمانيس ذا غيول سوفوسيس يوكن كان كي الساواق يوكن كان وكن كانوا يدي قرارين كاينين كي ليبوك اللي كاين شويه بيدوفيل شويه بوليغام با وي هكا الا كوني ديني نو ثلاث من غيوث واحد ينقي يتكسي قراي يكتم يفاسن يرجم تيلاوين اشو اغيول ذا غيول زري غطاسي كنت بغا لك تنقدر غتنستحي غير نو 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 كتستحي غير وكتقدر غير ولك تستحي غير ولك تقدر غير ماشي ماذا ماشي ماشي يعني ماشي كي دي زوارنا توكسان السر ها غتنوض كي دي زوارنا توكسان السر ولد زوار غير توكسان السر اذ كتش اي نسلم قبايلي باك بلس 5 اذ كتش دي زوارنا توكسان السر اذ كتشيني تقدر انك تقدس انت كتفت وسكاك تكتفت العار تكتفت النميس الحرام مثلا من هكذا شو تيماس كتشيني تسمن تكتفتيس تسمن سرقمتني تسلق باتني المشركون نجسون ولا تقبلط ترى كاين نكذ المشرك سي بون نكذ المشرك اش يديني نكذ المشرك تكتفتني تقدر ضاين السلم باك اغيول باك بلس 5 اغيول تكتفتني تقدر الثرقميين نكيني المشرك تكتفتني نك ثرقميين امش تبغي ذاك قدره لا تبغي ذاك قدره غير من ميوسان تبغي ذاك قدره غير من زعما نو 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 إلي كذا ركاز هادي اللي غدا ركاز إلي كذبو الصواب انا ندولي الصواب محسوب على الصواب يلوغي نو كشي كوكين الصواب كشي تقبل تكتفتي كي ترقم تقرا كشي تققح نكذا المشرك ترقمتني إن كيني نومي تدينا الله كاع غيولينيك اشو كتبغي ذاك قدره من بلا ربي ما قدره اطاش يكون قدر سي بون راحوا تربى ما في منون غادي يروح يون دا غيولني كيني العمر يغرى العمر يدي تكثر الدنيا دي بب اش تمسلي ضافتين سلمت هكذا تمسلي نسني زعما يغرى ورداز هادي يستخدمك ولا لوجيك كيني نو كيني وين نو تخرضها في مانيك باك بلس 5 تربي بالفلي هذا ولن الله اويثق نغتشي جيتا كل يوم وتربي بأسخو الصدار باك بلس 5 ماشي من فارسي كي هو تشهيضيش تشخوضيش بلا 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 لي زوطر من بعد شقالي نا نكيني وين هذا الكونتاكت نعاد نربك يا غيول يا قشول زعما الكونتكست تريقات تسخوض انا كنت ديناكم ولا ديني اش فانتاجي تا كنت تقارض سنتزخا كنت تقارض ما يذنك كيني هذاك دينا فيرسي كورانيك هذا تسفو هذاك اللي ينقق حكني تسفو هذا يدكرا غير الا نقزانا كيني وقجون يا حترا يا حترا يا حترا يا حترا تغيول التمثاليث تغيول التمثاليث نو كدي صحارى القران تكتبتينيك لي فيرسي ياكلني ذوالن الله ما إلا تزخوض سلاك دينك ولي ديني ذا الله في دينان الزخ وإنما المشركون نجس انكحوا ما طاب لكم من النساء
والمحصنات من النساء واللائي لم يحض إن لمستم النساء والققح إلى الوضوء. مسلايا كاكي مسلاي سورة الأحزاب في يوم الزكاك روح هذه يماك نين كي ديسان تقبيلي نين كي ديسان ما دركاس كتشيني مو ماشي دا غيولك كتشيني روح تمس سورة الأحزاب غير سيدي يماك في يوم الزكاك أنا نفسي يماك روح غير سيدي باباك أنفسي باباك روح غير سيدي ولد ماك أنفسي ولد ماك روح غير سيدي ماك أنفسي ماك روح غير تشدي تجمع تدار قبايليت فيها مزكاك ما إلا الدين وتستحيض رئيس ما إلا الدين تستعرفض هذا ربي تيدي فكان اشنو تسخو رئيس اشنو وكتستنى كتستنى زارينيك غتروح تضمد صورة الأحزاب السد غرضا يماك ناضي يماك استقرض الله أكبر الله أكبر الرسول عليه الصلاة والسلام عليه الصلاة والسلام عليه الصلاة باك بليس 5 سيقاري يماس عليه الصلاة والسلام عليه الصلاة والسلام القرآن هذه راح تتزلز ذات يماس استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله باك بليس 5 دينا ربي باك بليس 5 إيه مس تحضر راس القرآن ني هذا مد الفيرسي 50 سورة الأحزاب شقليك تغريض باك بليس 5 غيول بس فهم ديماك تقبايليت ذا الشيء هذا ولا تيا سكرا تمطوط يوم من نسنفيو ما تبغى تفكي ماني سينفيو ما يبغى اتينك حنفيو اتدير مزيان صغور ربي المؤمنين نزرا شنو نفرض ديك السن نزرا هذا شنو نفرض دي ثلاوين نسن نزرا هذا شنو نفرض دي 30 نسن راس فهم ديما كذا شنو من سكوسان فساول ولا تبدل الزوجات يا با تبدل زوجات محمد محمد زيك تاك طمطوطي كي وركاز أركاز نيتاكاك تمطوطيك تنبدل مثيلاوين السمانة ناغ سكرا بوسان سيا عفساونا محمد داينا يكفى مبدل تلاوين ها يناز ربي محمد هذا وقراو ذا فرضا سموموح غور كان دا تشغل دار تلاوين مدن غور كان دا تقبلو تلاوين قرقازن ام بدلنا كون زيكا كلين يكفى صورة الأحزاب إنا عندنا ساميك إنا عندنا شلاغميك باك بلوس 5 أقجونا في واحد الو دا كومونتير صوصي ما فيها مزكاك مثلا دير السلم كتشيني اساكا قيد ديشيني ولا عمي تصبحي ثاقي هذا سي لا فاتيك وفيت ذاكو اشو الشهد يقول الشهد يقول اسكا ما داري ذاك يتسالي ما بغات تسخدم الله مورا الاستعتاء داك ديني غلي عاليه سي بون كاستوا با دو مورال سي هذا شاي ديني كيك تمسلي غاف دينينك غورك كيوث الدين ربي كيداري جبت راك كيزما ديريكت اوني جبت راك روشوني يرنا شحال يبردني دا وندني سياف ساون ينسلم ما تبغى كي تسالي غا ينسلم وكذا كي يكون ينسلم انا كي غايدي قارن الساليد تو سي كوا اكيد السالي غاسما اكيد ولي تفهم ضي تزريض هنشوفو في لاس الساقي الآية 24 من سورة النساء أرود سفهميتي تخميت التفاسيرينك أرود سليد أشو إلا قد غرا قبل تفاسير إنك تفاسيرينك في الآية 24 من سورة النساء ومن بعد كي تسالي غنمسلاي أشو فقندو ذميك قبل ما إلا لي كورانيستاكي ألور سكراب ولا ذا كورانيست ذا حبيبنا ذا قريبنا ذا ولا ماشي ذا ولكن كي هو إليك s'il te plaît le coraniste ne m'appelle plus لي قرانيست غور كتزيد يتسيولض لي قرانيست سياف ساون غور كتزيد يتسيولض خاطر رب بنت ربي بض ما تاكو ذا تربط روح ربي بيتك يا النظام ماشي اكو وقال كيشفان تاعتو راني كيشفان ماشي اكو دين كي ماشي تاعتو ماشي دا غيولا مكتش الوغ لي كورانيست سيل فو بلي قيمتك بكوان نون تسالي راه السيري ذاتينو مي كاين تمسلايا سومزروي تنسلمت سوينك يعني تنسلمت كتشيني توني ابسوليومون ريان دو تو ور ثبط دا شيعي ور ثبط دا سني ور ثبط دين السلم ور كتشيك سماني مانيك قراني طز ايرو طز ومن بعد شكون تظن ديك هو شكون تضي عدنان ابراهيم شكون تضي محمد شحرور شكون تضي محمد صبحي منصور شكون تضي ديال الكليالي شكون تضاك تقولي كيهوان tu ne passeras pas. Alors les coranistes يفسون dorénavant ne m'appellent pas, ne m'appellent plus. تغيولي ثنينك تفسير تغيولي ثنينك
محمد نفاك تمسلايض تسين دارا محمد نفاك تمسلايض تيروجيت تكتافين ربب سي بون سي بون ليبوكريزي نول سي بون ور تبوين ور تري فاقو tu me fais perdre que mon temps خاطر كني ور تبيض ور تريض ور تبيض ور تريض محمد ستحضيس الخدام محمد ستحضيست لي فيرسي كورانيك كرا لي فيرسي كورانيك ستحضيسن هذا اللي تصربي في اللينكين كالك فيرسي ذاك يهوان سي بون الوغ لو كورانيست اول ثمليليث ويتزيري داير لي لايفينو ما يلاكش دين السلبه تمسلايض المراجع تمسلايض امهات الكتب داكور ما الا تصربي في لي كورانيست tu n'es absolu pour moi tu n'es pas un musulman du coup ata la raison une raison valable اي كاع ديني ثوره سي اون ريزون فالابل يمكن تزيد راه يتسولوا تشيني كورانيست موا جو كونسيدير tu n'es كوم اينيك دانيك هو مي با كوم مسلمان الوغ لي كورانيست كي يقال لك وليدي نسلمن طز ايرو طز ناس يقال في اللايف tu n'es pas un musulman tu es un منافق tu es un hypocrite tu ne sais pas ce que tu veux tu ne sais pas sur quel pied danser تسمى ديما نيك كورانيست الوغ كان قوم كانيك غور كتزيد دالي غوري غور كتزيد يتسولد ويتساوى راه قيم ديالنا خاطر ماشي كاع ربين ماشي كاع ماشي كاع داك ديبن جي با كو سا فير انا كيتمسلايا سورتو سواطاس اهل السنه والجماعه ماشي تصربب مفلي شفت منظر نص الكتب شفت منظر نص الكتب التاريخ وفت منظر صار بيوغرافي محمد ومن بعد يتقارض سمد محمد ما يكيهو ذا كورانيست اشو ما يتحوج تسخدم الحديث الصحيح تو نيزيت با ما تحوج تسخدم السيره النبويه تو نيزيت با اشو ما يذنك كيني غتسخدم ناكوديك نكيني وتمن غاس سي بون تسخدم الارغيومون كي تيكل تسخدم تسيني بردان تسخدم تسلاتي بردان يتولى طيب سعيد تسالي غادي تقارض كي تكتب وتستعرف غير يسد ومن بعد اشو تمسلي في محمد اشو واش كان تمسلي في محمد ولا شدي القران دي السياري قلا دي السنن قلا تزوالت نظن كنت من غير تكتبيني ومن بعد دي تلمس بوال تمسلي تكتبيني اني ذا شك اني ذا شك ماشي قرانيست نو اني دين سلم تسمى سي بون ذوقير الديني والسيره النبويه تكتبتي والقران تكتبتي الاحاديث تكتبتي وينك كلش سي ترو الفقه وين بزاف باك بلس 5 انجينيور انفورماتيسيان ميدسان ارشيتكت انجينيور سي سو لا طز هي تمسل سي كوا تي كونفيكسيون سانا لو يدير لا كونفيكسيون ديال القران الويد 10 ثغاوسيوين الهات ديال القران ملي كذاك الدماغ 100 دميد 10 ثغاوسيوين الامور يلهان سي القران سي تنسلمت اشو الا قتزرد باللي ماشي القران الا قتثبت بلي القران اللي دينا ندم زوارو هذا محمد اللي دينا ندم زوارو ويتساوي دي كوبي كولي اكس خدم محمد ديال 7 سياك اي تداوي شنو كتشهد ديس نو راه بين ما كاش دوريجينال اويد اين لان ذا ماينوث اين ديبوي محمد ذا ماينوث بدريد 10 تغاوسيوين تي ماينوثين ذي محمد اللي تدينا ندم زوارو دين سلم اللي تدينا ندم زوارو ني كذاك الدماغ 100 بوين ندير كشدم 10 كذاك الدماغ 100 فيا مسكاك ماشي نقرا غنتراجعو داكي ما الا ينسلم داكي ارويد ان كومونتير ارويد اون بون شوز اللي تنسلم تيدي محمد اللي تدينا ندم زوارو فيا مسكاك tu peux pas تي تورا قبل هاد ريبوندير tu peux pas باسكو سكير بوين راه دينا ديالها تورا داك الدماغ داكي لا بيبل هذاك الدماغ داكي لي زيفونجيل هذاك الدماغ داكي الله ورا مازدا كلشي ناديك ولاش هاك خرصه هاك كصغاريان فيا مزكا كينسلم دميد 5 هاك شي تصب سي 10 دميد 5 غاوسيوين اللهات سفايدين سكسة لومانيتي هذا محمد يثدينا هذا الله يثدينا فيا مزكا تو دو سويت اش هذاك درنو هاك حرصه مازال سوني كو ديبي الساكي نقلا في 3 ديال 4 ديال 5 بالله ربي نوناد نبك صغار ون ارزك غني لي دي 30
مثل ديال فيسبوك ذا جوا، مثل ديال يوتيوب ذا جوا، مثل ديال فيسبوك تا جواوت، مثل ديال اين كيوا نديت حتى جواوت نا جوا دينا. يرنا غير كنت قارغا كلي ثمثني تيست ثمثني وقول السينار دينا كين ولا ثنا حفظن انا سنتك غلي زارم حفظن سنتك لي بون زارغيومون استخدمنا كود ولا الزويل وزاغر وثبان ما الا مزار نغبو درار هكا تدوغ في اللون ولاش كنت تصحى وعيش كسراوال فيها مزكاك فيها مزكاك tu peux هاد تزمرض ثورا كي تزمرض داروض تزمرض يطيحض بيان سور تزمرض يتجدرض تزمرض يدركموط تزمرض اشو نكي لك قرا فيا مزكاك خدميد 5 لينيا فذريد 5 غاوسيوين 5 الامور إدينا محمد سيوان تنغيدا مزوارو ينثني تسفايدين سكسن لومانيتي دوبوي 15 سياك فيا مزكاك يا قشونا اين سكرب وين هند سيتو راك تتقرا سكرب وين راه تفضل بوين الهن نهيد محمد اكيد ما نسي نظن ان انت دو قبلينس ان انت دو قبلينس واس 4 القرون واس 5 القرون قبلينس واس 6 القرون واس 17 القرون كل يوم زوار انت كس القرون انت محمد كيسو شو تملض يخدم كوبي كولي ورك فهم غير ما ينسلم امك ماشي ذا مسيحي يثليض شيمي زريغه شيمي خاطر ذا غيولي تقرا قارض كشتي نسلم تقارض كشتاش قدام محمد السيره النبويه وتستغري دارا مشي على تزرد مشي ديكوبري دا شويه اللي عندي مسيحيت وكنا تفكضها تيون شونسي مانيك تسوغالض خاص الاستعتاع النظام خاص الدين النظام اشو كوميم الدين يشبحن الدين يعني ولا شي ندير ديكس ولا سكاك ديكس نغ العار ديكس نغ تمح قرانيت نغ تتكشض الحق بويض اقنا غساكين 2020 انتواليني مسيحيين سوى ولا زيدان الساكين مسيحيين 2020 خاطر المسلايا في مسيحيين 2021 المسلاي فلاك كشتيني غادي نسلم 2021 فهمتش ما الا غنخدم المقارنه بينكم يا مسيحي غاكو داكشي يا مسيحي غاكو داكشي اللي نسلم اش عندنا ذا مسيحيين غايا لينا في الصدار ذا مسيحيين غايا لينا في البوديوم سيال ثما يبويك تدي كلش يبويك تدي الفهمه يبويك تدي الحذاقه يبويك تدي الحماله يبويك تدي لونيتوتي يبويك تدي لا سانسيريتي يبويك تدي الايمان دي لا فوا يبويك تدي كلش يرنا يزواريك يكتشيني ينسلم 2021 باك بلس 5 قبايلي تغيوليث تمساريث تحيلة مونك دو فوا الايمان نون طز اميرو طاو يوزاد نسيدي وثو بحري اكون يهوز ليبوكريزي لي فويت ا لونجليز تستحم سيما نون تستحم الدين نون وكون تسالي ولا في الدين نون الاستعتاع هات نيماجيني كاين سلم قلت زعما سوا ما غاتسكدب ضيمانيك وما هنني هكذاكم كي ثقيض باك بلس 5 سوا ديزون اشو تدافع في الدين تغال تولي كتيبر كاين المادي في ريول محمد اشو ذا غيول سير النبوي تستغرض على الدين ربي سير النبوي تستغرض على عرف ثوران التاريخ الطبارين على البدايه والنهايه لابن كثير الى ليبراسيون لي زيديسيون كسانا 12 15 المجلدات طز تكتب في الصغيرة تغرق كمينين المهم التاريخ الطبري شحال المجلد 17 مجلد تفاسير الطبري شحال 23 مجلد فوالا ربي فيك كشد داغيول كشد سيدي داكشي اللي تقيم الداغيول باك بلس 5 هادي دا باك بلس 5 كينسلم ويتمسلاي ويتقرا شي ما يدرك ما نعرفش ما يتمسلاي هذا كاين هادي فيا مزكا كاين تمسلاي داك في المحصنات من النساء سنه كي الوالي
ولاش ولاش ويك زمرنا ديالي ماشي تزمرنا ديالي تزمرنا ديالي ضباك بلوس 5 قبايليين نسلم خاطر كش دا غيول وتسين دار الدينينيك وتسين دار محمدينيك وتغري دار السيره النبويه وتغري دار التفاسير وتساعد شو تغري كش دا غيول يا جو سي دو كوا جو بارل سناخ كل سناخ سناخ كي انا قراك دا غيول سود مي كي تقراك دا غيول بيان سور صدصا خاطر دي مدوكاله خاطر العدل اشو دا غيول لا غيول تستخدم الدراع تالمي منو تقرا جوجو من تالمي منو زعما كتكتما كوبونيط كتكتما كل تكتما كل فاسين تسبال مي تيرو كزا ني اللقاين تستخدم ميغويال لا فيولونس تاع غيوليت لا في دي فيتا لونجليز ليبوكريزي لو كان كنظني تجد تجمع لي من نشواط نسبع شواط نرميس نسبع غادي وغال ندار 14 انا كنت شكرا ما فرغت هذا الدنيا انا شحال دينا شحال بردان يدنا نوث مثلا الاحاديث جدول ميم با سويت خاطر الاحاديث ضعيفه الاحاديث موضوعه مرسوله ما مشكلنا كنت تقرا ما كل يكون وي جني جامي دوني سويت او كونترير جا ريكتيفي شحال بقى دينا واجي بلا بلا انا حبس دين اينو لا راه ولاش سي با بان اللي كذب اينو يخدم راه محمد سي با بان دينا يخدم ميت غي نو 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 ورتك غير فوس ورتك غير فوس ما بعرف محمد ورتك غير فوس يا انا ورفكي غير فوس يا انا تصرد ورفكي غير فوس لو كان دويضنين النكاح البهيمه سيف كثرة السماء نو النكاح المي نو ولاش النكاح المي محمد وليس قال النكاح المي نو مي لو كان لكن يظن لو كان فغي لكن لو كان ديريه وي هادي غوي طجعها فيه وي دا شو الشغلاكي دا شو تكواياكي انا نساوي اصبر كان كيما ولا ماشي داري اول ثوره يروح يوينك نتقارب ناخذ لو كان يكون الا ويني بلي لو كان بغي غاد هاد الشمس محمد لو كان بغي غاد سكيد دبا انا تزمر تحبسو سكيد دبا غير زعما غاد سكيد دبا يا غاد سكيد دبا ما كاين سكيد في سعيد بويزير خاطر الزير خاطر دا غيول اهانت ثولي مدا تقارن بلا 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 سي بون اش خدمه ولا شو صغار ظاهره ني غايدو صغار ظاهره زعما تابري طون كوراج دو ماني قارني غوميين زعما ثولي شنشوطر مول يقيم ينز فينالمون يتوكس كل سروال تروح دون سيلونس سي بون تروح ضد فان دارك اما كنو لا شيك قال حتى ذات عندها ثلا شحال واحد شحال يتمثل وكذا غادي طفال سي الموت افريل شحال يجي ديولين يعني ولا ما هذاك لانسولونس ني سوا شنو يدولي ني سيتي تو سانسولون نغا انسولونت ذا الكاز نغا تمطوط اكلا كيني هنا دوغالا سيوا ياسن بلي جامي ديوغال لي مرد اللي بغي لي مرد الكاز لي مرد ماشي ذا غيول ولا شهور هادو غير ديني ضيا كاوا فوالا جي في ما روشيرش افيكتيفمون زيغ ماشي سيوا نشتيني يدو فيها يانو غير طفارح كيد زيغ وي زيغ ياكاوا وي ماشي كشي دي قارن زيغ ياكاك ولا ندي كتابين زيغ لا عجب زيغ ذا هذو مزيغ دي لاث ايلاث دي لاث ايلاث لا عجب ايلاث مقران اشو ولاش ذو وني بني كان وني تجيب بني كان طاطو تيسكر القجر نسي يروح يرول اما قجون ومن بعد ولاش يكفى نفسي يكفى ميم الكونتيني يصفضيه انا بغيول اللي يديولين ولكن يقرني حكيم تيليوا يا ريماني سولومونسي يا ريماني سي بغا يغال لارتيست يبغى يخدم البوز يسين هادي سبان تقامو مثيس يسين هادي يخدم لو نون سوغاوا طز هاكاوا الى انتوشابل جو سويز انتوشابل زبال غاون تولا محكم تيليواني إلا ديسبارو ذرقاس تورا وينا يولي زعما يدي يخدم سيري يدي مسلاي كينا في الغزالي مثلا الغزالي ذاك انا سي ان بافي يوزن واحد 3 كيلو غيا غيولا كي نوثا يسا هاكي نغا كيف يقرو
تزريد شو إلا ندير الغزالي وكنتمسير في الغزالي تغريد شحال لي باج إلا ندير الغزالي قنطرة مليار لي باج. الغزالي اسم الغزالي وغيول اشو اللي كاينين ميسيغ الغزالي الزريغه شو الا ندير الغزالي تو تي ريبرتوريي تو تي سولينيي دافونس اكد ندير الغزالي تو تشويه كيف العقل وكذا ياكل عروره ياكل لي قرشانه ياكل تزخل الغزالي ها الاحياء علوم الدين حتى الغزالي ذاك هي لا ندير غتولي النهار كدا ندخل نولي ما تزخض سوق الجونه كاين ولا الغزاليه كاين ولا ثرام زعما ذا شو تكا داقجو كيف ولكن شحال يبوظ دينا احياء علوم الدين عندها الا اتاه بقول شحال يبوظ ها سي اون بارتي سي ان كار سي التاريخ الطبري ولا شحال يبوظ روح تمسلاك شنو في الغزالي لا عمرك كنت ندير دونيتي لا عمرك تزيد داك واش روسومبل لو بافي دو الغزالي روح تبدا نمسلاها في الغزالي وركاز زعما الغزالي خاطر لا عمرك تدير ديرها التفاريد سي سيرتينمون التفاريد لا عمرك تدير الامام الغزالي احياء علوم الدين يرنا الا سبق قياده عندك الا مسلم يقلنا لا يقلا يثري ناقل ودي تبان راه اتفضل انت شحال يبردين دي الطفال تولي لا بيبليوتيك كاين لا عمر ديوال الغزالي غينا يستيا اش مسليغه في الغزالي في سعاره فز هذا الغزالي داك اش تقروك يعني تنكيت با كتبتي كيهوان مسلي تورا حاتي داوا تو سويت اي تسوا شحال يسيهوان تسوا هاتي داوا rien que pour te fermer ta gueule ولكن كان تطفضي مي كان موقجون كلشي اغلق ولي ولا مكيستضرا يروح في الفيسبوك يغلق ديلا ديسباريو حكيم ليوا ذرقست راه واقي يلا اوزي يدي خدم سيري ذاك وياوا انتوشابل ضربني يدي شكان ضربك شحال بن فلي اش تخدم الذي يحارب اجاوا مثل من يحارب الله يا أيها الذين آمنوا إن الذين يحاربون أجوا مثل ما يحاربون الله محمد اسمي ديال روحك كي سنينا امن نغو تسمنارا ارتزولا امن نغو تسمنارا اسمي يجهد يسعى غير كازن الصواري الكازن كامشي يصوض يسعاتن يغال ماشي امن نغو تسمنارا يغال كي اتمنو راك كسا قرو كيف ما غلوريفي وفات ماشي كتمنض محمد ماشي محمد ماشي الايمان يقلب محمد يقلب الشيعه لا نوتوريتي هادي توصل هادي توالف السيكنين اثر نكذا الشيكور اشو ماشي سيغال نسي كوغال دا الشيكور سيغال البوياض اركاز يستخدم نيركازن اركاز يشكان نيركاز نتيلاوين اركاز وينا ملمين اقفايلين يترن الشان ايوا ركاز يتشكان يركازن سيركازن غيتشكان يركازن هاد نغنتيلاوين ملمين سيواكتش جديك نيسو شو تمسلاي دغور كتزاد تفدر جديك وري غرا جدك وتسعة باك بلس 5 شتيني تسعة باك بلس 5 ما جديك ولي سعر باك بلس 5 الوغ شتيني ما يتقارض جدي ولي جدودنا كش ذا غيول باك بلس 5 يدير واش لجدودي كش ذا غيول بو جوهري اشو كن يوغان لجدودنا غادي نسلمان لجدودك غادي نسلمان سي ملمي وي كش ذا غيول وي ما داير لجدودك ماشي دين سلمان لجدودك ور غرينا راه ايوا كني غتخدم هاد سون لا كاباسيتي نا لي كومبيتونس نا طون سميتو طون بوتونسييل ايوا كني غتخدم اون اناليز هاد اناليز زين دينا كي غتغار دينا كي وكنا تفهم انا زرنا شويه لا ندير ومن بعد غادي نسلمن وتغنى غادي نسلمن نو ور كان ور غارينا راه مكتشيني باش تغرد 6 السنه الاولى
المين التيرمينال تبوض 6 سنين 7 سنين في السداوات، تبوض الدبلوم انك تبوض الماجستير انك الدكتوراه انك مازالك اتوديو مازالك تقارض. ومن بعد تبغيض هاد قبله لارغيومون كي بلي كنتي اللي جديك دي نسلم يا غيول اباك بلس 5 غيول يرنا قليك ذا غيول قليك تسمنض سمو محمد السيره النبويه وتستغرض راه خاطر ماك تستقسي غير كينا ما تغرض السيره النبويه يزكي وقايك وفورور اتشدو طاهي دبدو ضيقه دوم وكورور اشو تبغي ذاك قدره تبغي ذاك يستحيق نو اروح تمسلاي هي غتمسلاي يا تمسلاي في محمد تمسلاي في تنسلم تمسلاي في القران اويد المراجع المصادر لو كان ذني كي ديولين باغي لا بيبليوتيك كي غتمسلاي كان ما كاين سبقرو خاطر غريق ومن بعد تكتب هنا كاين هكا مكونوين ولا مكونوين ما تمسلاي لكن كاينين غير كيما اشو تكتبتي تغير ماشي خاميل دير ماشي خاميل دير طز 2021 اي تقارض ماشي خاميل دير ولاش القران غورين اللي نسلم كشيني avec toutes les applications qui existent شحال لي زابليكاسيون لو كورون كابيل لو كورون arabe لو كورون فرونسي لو كورون انجلي لا فوا فوكال التجويد السوينات التفاسير ماشي ديال لابليكاسيون يقلال الاسلام ويب وسوسي وهذه ماشي ديال باك بلس 5 كيدير ولا شغوري القران ولا شغور انا دين ربي انا دين محمد اللي كتكليق فندينا في ماني كتكليق يا غيول تستحي راه سيماني الايفون ديال جيبك الايفون اس 12 اس 20 ديال جيبك ان ايفون ان تليفون كنت شتيها 600 700 اورو يديني تتردي ماني كذا غيول دقيقه دقيقه ودبو غير ولا شيت بخام ماشي بخامي اللي ولاش القران اللي غوري تسال والديكم وتسمير ضايره دقيقه فودي مانيك زعما يولي كيدير شي بلا شي كيديولين دقيقه مانيك نصاحبو كان السيول غير ورقه زاكي يوريك ربي سي فاسيل يوريك ربي كا واجي الحشيش بفصيله اهمج كانت تشرب ولا شغل طز عقلي اذا قال موس انا ام يحذر الكرموس ني القرص كيسي فرات سيبيك تقارب لا تتمتشط كيشوك سوميك ماشي تسيغري ثاكوثا نقدر كيما ثاكي رقمه الكتب فتشوا الكتب فتح الكتب ومن بعد نولي ثاغيولي ثنينك ومن بعد ثاغيولي ثنينك كتزيد نولي ولا شو نقول اشو فلما يلا تشاكو كسوميك ايكي كنت قرا كاين يعني قال لي كيتسلط طاريف با ديكروشي تبغي تزار لك واش راه ديني طاريف با ديكروشي سي بلو فور كو توا ماشي سقارنا كاينين طادومازو تغرد صادومازو شي تحمرض ما كيتعاقب يون تحمرض كي كاثيون اشو بور توا تو برون دو بليزير لا تورتور اشو وتزمير لا طاريف با كيتي لو لايف اشو سين بعيد كانوا دير ضرر اللايف اختار كون دير اللايف هادي بانو قاموميك اشو تو لاس اللايف هكني سون لوفرير مي تو يلا ليبوكريت قجونا فوحل لا امو قجون دي تاع سنسيلا النيش زمرات بيات في قلب هذا موميك زمرات وحات مسلايض اثاه والمحصنات من النساء الا ما ملكت ايمانكم اي فهن لكم حلال اذا انقضت عدتهن وهذا النص صريح بأن الآية نزلت بسبب تحرج أسباب النزول الآية نزلت بسبب تحرج أصحاب النبي عن كيتشو عن وطء المسبيات ذوات الأزواج فأنزل أغيول تعالى في جوابهم إلا ما ملكت أيمانكم وبه قال مالك وأبو حنيفة وأصحاب والشافعي وأحمد وإسحاق وأبو ثور وهو الصحيح إن شاء الله تعالى أشغل ليلم واختلفوا في استبرائها هذا نظام مخلفا الاستبراء بحيض واحد بحيضتين سيوثكلت بوسانتر ذا السينيفر ذا بوسانتر ذا بماذا يكون فقال الحسن كان أصحاب رسول الله يستبرئون المسبية بحيضة واحدة بحيضة
وقد روي ذلك من حديث أبي سعيد الخضري في سبية أوطاس لا توطأ حاملا، لا توطأ حاملا حتى تضع، ولا حاملا حتى تحيض. كان ليت كان خدمي كومونتير انوالي اون فا فير اون كومباريزون. نخدم المقارنه يا غيول باك بلس 5 غيول، نخدم المقارنه هي التفسير الطبارين اكو التفسير نينيك ما تزمر سروالتيك. اسمك سعيد بويزيري نغ اسمك جوهري نغ اسمك فلان نغ اسمي فلان تيا كيف نولا كل فوزيت توس انفيتي ارو تاع ان كومونتير انوالي نخدم كومباريزون. اسكو والمحصنات من النساء أي فهن النبي يسمس لكم حلال إن قضت إن قضت عدتهن. نولي تفسير نيني كتشيني سنة كيد نوالي أكمد نوالي أثنى كني يلسنا انساك بوبال يوقروس تسبور الشكرة تمارا ورك من الريم ربي يفكاك ميد وليك يخلقني يفكاك ميد تحريث يفكاك مدوذم يفكاك دقرو كميني ثني نصن بلا ربي ما ثوالا تدا ربي غير ذات غمة كشف كذا تدا كشف كذا تسين اللي تحريت نكذا غير ماني تقاقاح وتستحضر سيماني ما مكميني. اشو كان حكيني ثورا ما يغاضيك الحال نكميني ما يغاضيك من الحال مثلا الفيرسيز ذاتم الفيرسيز ذاتك الشين ذا الشيخ تكتافتيك بازي سنسواه بدا كاين 250 بيرسون كي قلان ذاكي سنقرا جوج ما كاين فكن ديما نيكش دي نسلم ينيد هذا التفسير نغينيد ينيد ويستارفا ينيد ستارفا سمو اليمين الشهيد قرا النقمه خاطر النقمه سا باسرا با الا قاتل ديني دافيك كونفيكسيون ايوا كنا كشكا غير يماك مي هيدني دافيك كونفيكسيون هاك شكا غير نناك ويتي تقرا النقمه هذا بس النقمه ما كانوا تد النظاره اني تي دافيك كونفيكسيون ومن بعد هذاك دينا اش السنه يماك فيا مزكاك كتيني نحكميني تزمرت تصازق تزمرت تسرد ماني كود تسلي دارا تزمرت تسرد ماني مكميني مود تسلي دارا تزمرت السنه كواي كذا قجونا السكلاف كان دير الفيد وتكلي خاري مانيم وتكلي خاري مانيك اميك يليك دريان ولا ذا ونتكسى مثلا واش ونتكسى. Coucou, des bisous, mes mémés, les petits poussins, je vous adore beaucoup, mes chéris, hein. Soyez gentils, soyez polis, hein, avec les personnes âgées, avec avec les papis et les vieilles dames, hein. Soyez gentils avec elles et polis, hein, polis, mes chéris. Je vous adore beaucoup, je vous aime, je vous aime, je vous aime. Je vous fais des bisous, des bisous, des bisous. Et les je vous adore, mes chéris. Soyez gentils, hein. Soyez gentils, soyez logiques, soyez rationnels, mes petits chéris, mes petits poussins, je compte sur vous. Moumous, les petits moumous, ماشي لاباكني نغيول ماشي ماكني تاعتوه كنا يبغى ندير الفور ها تبغى ندير الفور انا طاط ديروا ها ما اذا داكشي لا بوبوسه مشطوح مينوش مينوش مياو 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 يبح تطوح Les poussins, mes chéris, je vous adore beaucoup. Ici, c'est Tata Tonton d'Ahlouch et Kelbouch, l'ami intime de Mouhouch. Je vous adore beaucoup. Bisous, mes chéris, je vous adore. أتنسوا شاك سامي كاكو ديالك غير كافيك صا الله كين ولو يزمير راه الله ستيما ذيس نبلا ربي ما يزمر إيمانيس أكودي واش يزمير راه وكاوا يعني جو الديفي أما الله كين ولي كي غيس أرواح إليك باك بلس 5 إليك باك بلس 10 إليك كليكي هو إليك 5 كراك إليك 5 جيني الدوض هذاك السؤال داغيول الدوض دار ساقاوة شغل تحديد وان الدوغال تروح ساقاوة ما تستفلك تجال اوتوماتيكمون إليك كليكي هو إليك دايني ذاك يهوان أروح هي غاك تراجعات اش تقال داك الساقي الصمطة كان راني نصمت
هكا قاعد تسمي طرف اللون الراون وين يمينوش بوبوش إيا يبح وجوا يكيك وواح وجوا يبح وواح وقاروش جوا يكير وواح قاروش ماشي قموش وواح قموش يفوح بابوط يفوح اسمع يا شر ذكاء أنا تنسي بابوط ما إذا قاروش وواح قاروش يبح إيا مي شيري مي بوبوش مي مينوش إيا هات واش كسر ميكش واش كسر يليك فيا مزقاك تولي ضمن داك السنه راه غادي جاواون هذاك تاغتي جاواوين كما تقبايليت كما تقبايليت يديرون ما الا مصوض غير اشو تزريض هكا ثوره تزريض باللي غاد السيوضه الور ما الا تستعرف باللي غاد السيوضه اونتيسيب هكي ايمانيك فين طرافاي سور توا ميم هي تخرك كي تغيوليت زوخ سوايلاك ساعة غايلا كتزوخ ضيس كش لميس تقبايليت كش لميس وكاوا كش لميس تكاواوت يعني تحوج ضايلا مدنا كما عزيزا داين حوايج غايلا مدن نكوني نسمى ريماننا نكوني ديال اللين نكوني لجدودنا غديل اللين ربي يخلق غامذان ديال اللين نكوني نقيمة كنديل اللين هادي نكوني ذات مثال نكوني كيكون كان زوخ سوايلنا اش مين اثنين غتزوخون سوايلا نسن اش مين كيكون ديك الفرق اش مين كيبغي غتزوخا غوك سوايلا ومن اثنين ما كاين تزوخوني سوايلا نسن ملي كيبغي غتزوخا سوايلا فتيني ديكما فكرا فوس لكي غتزوخون سوايلا نسن هنا دي سين نسن غتزوخون سوايلا نسن ملي كنقول لك دي سين تجري واحد يمكن يزوخون سوايلا كش تبغي غير تزوخون سوايلا لنا لا غتفكر غاخسر زيغ سوايلا بوكا اللي تبغي غتزوخا سوايلا بوكادا ذي تريض الشان يا ما وكادا دوك حملنا راه غور كتنوض رانا الشان وكادا ذي زعما كيك سمان زز Alors, le petit zouzouf, hein? Le zouzouf, hein? Le petit zouaf, hein? Zouf zouf. C'est comme ça qu'on t'appelle ailleurs, hein? Chez tes voisins là, les bougnous là. Comment ils t'appellent toi, hein? Zouf zouf. Zouf, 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 zouf. اشوك تشيني ظلمة ولا مظلومة ظلمة ولا مظلومة ظلمة ولا مظلومة والله غير معاها ظلمة ولا مظلومة راني معاها أنا المدراتشي أنا نبقاش تدحني القدس إيشو القدس بلي هذا القدس لا إله إلا محمد رسول الله القدس ظلمة ولا مظلومة مع القدس مع بوليس تغيولي التمثالي لا غيول هكا فاليستين تظلمنا غتصواد ولا ما كنت فاليستين ما كنتش تزمير دار ولد ما كنتش تزمير دار تاع كملني على باليستين خلاص يكون فلاك تروح باليستين عقلك تروح باليستين يا غيول اشو ذا والي عمرك النفس ني وارف لك تهضر باليستين يا غيول اللي كان تسلو صودا سروال اللي كان تعمر دا سروال اللي تسلو صودا اللي كان محسوب يعني وارو بريد ماشي راش مساكي تروحوا لها في اللوح في مرسون بصغار دي قلبه دي زقال البحر كميني عفضار على القدس سيرا فيك دينار اش كاين لنا كاين انا عفات مثلي كي كوا تعدي في تاعتو انا في غيري كي كيشبه كوا تعدي يبغوا توس تيبيرجي التونسيين ذات مثنيك دي مسلمين دي عربوشن هادي لي بيان دي عربوشن دي نسلمن يا مصريين دغا مثلا دغا نهني دا عرب خير محمد دغا دينا كان سميت بالله المسار قليك دينا نروح فيها بزكاك كي نوالي هكاكي ارخص افوحان تي بو يعني ور كيستلحوت ور كيستلي روكا ور تتمتص سي لي بوتيرمي ور تتمتص سي لاول ني اريان ور كيتساوى الشم تي برون طون طون اش غتقيم سي الجزائر باليستين اسر حصل كوت
لاكوت ما الا ستوب ما الا تساعد صار لوني كيبوين هات 2 جور قال لك دي باليستين روح تسترقي مانيك يا رخيص لا غادي دي هيزي وزونا دي ثمورت دي جرجره دي تدرت قال وما فلوستين ضربه وبلا مظلومه هنا عندنا ربك اقشونا في واحد ساعد الله كميني تقبل ديك ميورو اللي كميني خاص ما الا تقبل تا شنو اللي تواليتي تروح اللي تواليتي تروح تنوا تضرك فينا الموكشي كي تضرك كي ديكشيني داكشي ديفغن تو سامبلومون تزوقو باليستين تروح ورقوزا باليستين طز اسال والديك واش تزمير تقاط مثلا ما نيغد تزوقو ديال التاع يهضر ورقاز ديال التاع يروح باليستين الدريه قزانه يروح على الباليستيني ورقاز تقبايلي تيس كسناس انك وين كنا عندنا ربك انك واك استعرفت يا غيول اميك استعرفت تمسلا اميك ويزمير ديالوس تقبايليت هذاك ديالو استعرفت هذاك ديالو ستروميت سلوغه مدن سيلسم مدن يا غيول ومن بعد تزوقو اقبال اقبال وكنت سكر ميمو الصروح ميمو لا نسكولا فو بس يصروحي مصراني سكولار بس يصروحي مصراني التغيوليث بس يصروحي اللي صراني سكولار راني سكولار انا التغيوليث كاس يروحني يديك نغيمي ومن بعد واش سي لو ميم هذا فضل يستزطز تمازيغ تقبايليت انا قلنا بلا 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 فو إلي كذا ركز إلي كذا قبايلي نسك أزكى كيردو تكارا ميكانا تغرباز تدي باستا نكذا قبايلي تمطوطي وتا قبايليت نكتا قبايليتي ديسان بابا ذا قبايلي اللي ديسان مش ذا ركز نكينا ماشي ذا ركز هتاكي غمين سغرباز او يوكنا ذي غار تمسليت جمات أي قال نكين تمسليت تيمتين مرخص بوياض أي قال نكين تمسليت تقشو كيزنوزن تاكسوم تيس ساعد حرام ماشي وليد ساعه ماشي سين ساعد حرام اشتريت تنضطي وقروك اشتريت تسفلي وقروك ستحضر هذيك تروحي اللي صراني سكولا ما بغا تروح داكشي اللي يديك ما بغا تروح داكشي وراويك راني سكولا روح تروحي تنقول تروحوا يغالو يوراويو راني سكولا ويصروحوا يا انت يوراوي راني سكولا فو تمثل كلوي يقجب انا كتعرف قبيلي تنسدافع في قبيلي نبغى الشاني قبيلي نبغى تنسبان دايلا النغ دايلا ديكيرو قبيلي ماشي قبيلي كتشيني داركاس كتشيني شدي الزان كساو كتشيني ديك ما كقدر كتشيني استعطو تربي بضفلي ليبوكريزي بوكريت باك بلس باك بلس 5 الزان قبيلي نعدي نربي ادفع هذيك قول ما ادفع هذيك قول ما وليني غادفع هذيك قول يرنا مثلا اذا نتربي كيرا قمدالنا كيني يا حتى راش هذا وندينين اش هذا وندينين مثلا ممكن نصوت غيرها نموت في غير النبوة ياكين نيك ماشي تقبيلي تيديرون مثلا ممكن تصوت غيرها ما تستحيض ديني غير كي نسلم نيك ماشي ذا قوا مثلا مو كيري غير كدونيث ترزاقت نيك ماشي ذا قوا مثلا مو ذاك قضا غير ادبدر ذي الزناقي نون نيك ماشي ذا قوا مثلا مو ذاك قضا غير ادبدر ذي سماكين الله نيك ماشي ذا قوا مثلا مو كيري غير الدونيتيك الزبل مو كيري غير الدونيتيك تباركت نيك ماشي ذا قوا مو ذاك الصوت غير تاقوا ثار داخل بخامي كان سدا وسقفينك نيك ماشي ذا قوا ماشي تقبايلي تيديرون ماشي تاقوا تيديرون شت هكا تقمض تتصدق سوميك هكا تقمض tu es foutu c'est les تاقينو اونجسترين صاي يسون لا يسون بارطاجي يسون اونجستري دون دي لوجيسيال قيمن صفض ناقص تخدم كني كيوا
مازال يصيرون بارطاجي، مازال ما كاينش هنا الناس، مازال الصوت غادي يبعزق، هذه يبعزق مازال يبعزق. انا ما كسغا كيلي كيكسر مي نبلا ربي فيا مزكاك اروح حبسيد. اكسيوضا كدي مقلم ميك كديني محمد اكسخسر نهاري، اكسخسر السمانك، اكسخسر اسكواس هذاك تخسر شت تنك ذاك خذ كان تمثلت بوخذ للوقت اخذ. C'est une question de temps. J'arrive. Coucou mes chéris, j'arrive, hein, même malgré avec ma béquille. Mais je vais parvenir, hein, je vais vous joindre, vous inquiétez pas. Petit à petit, l'oiseau fait son petit nez, hein. J'arrive, je suis sur la route quand même. Il faut pas qu'il voir autre chose. Bientôt j'arrive. Comme il avait des loulets, cette méounisse, hein. Chut. Je me la reconnais, la fourchette, elle est où ma fourchette? Oh là là, je la revois plus, elle est là ma fourchette. Attention à tes yeux, hein, ça brille trop, hein. هذا انا مكي على السيوض كسامي اروح في الماء الزمر سيو جوا